ايه يا حبيبي مالك بتزعلي؟ بس اهدى شويه مالك. بقول لك يا مؤمن، يعني انت مش عارف في ايه وربنا ما هنسيب حقنا. الفكره اللي بتعمله يا كينج ده مش هينفع. يعني اللي انت عملته ده ينفع وربنا ما مش من الا لما اخد حقي. بس ارجع، انت كده زودتها قوي يا كينج. خالد طلعها بره. اوعى كده، اوعى ايدك كده، اوعى كده، اوعى كده ايدك. اهدى، اوعى كده، اهدى. بس انا عرفت حله ايه.